تاكلين تمن؟ متت من الجوع يا اخي، يا اخي، متت من الجوع. إيه، ما تاكلين تمن، بس تاكلين سلطة وفاكهة، ما تاكلين نميات. ان شاء الله الدواء. بقى حسوني شلون ما ياكل، شلون حلو جسمه حتى يروح الكرش مالته. اي، بعد ما تاكلين. اريد بيضة، اريد. لا، ما تاكلين بيضة، بس تاكلين موز، تفاح وزلايط. لا، اريد. بلي. ولا زيات ولا شو اسمه ولا. اي، ما اسمه. اهم شيء ما تاكلين ولا تمن. جدي ياكل زيات وفاكهة ويموت. بعد ماكو تمن. يا اخي، متت من الجوع، يا اخي، متت من الجوع. والله متت من الجوع يا اخي. sub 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 subscribe يا غلي.